أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة؟ الحاقة ما الحاقة؟ الحاقة ما الحاقة؟ الحاقة ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ وما أدراك ما الحاقة؟ كذبت ثمود. كذبت ثمود. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود. فأما ثمود. فأما ثمود. فأما ثمود. فأهلكوا بالطاغية. فأهلكوا بالطاغية. فأهلكوا بالطاغية. فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا. وأما عاد فأهلكوا. وأما عاد فأهلكوا وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر. بريح صرصر. بريح صرصر عاتية. بريح صرصر عاتية. بريح صرصر عاتية. بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم. سخرها عليهم. سخرها عليهم سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام. 7 ليال و8 أيام. 7 ليال و8 أيام. 7 ليال و8 أيام. حسوما فترى القوم فيها. حسوما فترى القوم فيها. حسوما فترى القوم فيها صرعا. حسوما فترى القوم فيها صرعا. كأنهم سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية. أعجاز نخل خاوية. أعجاز نخل خاوية. أعجاز نخل خاوية. فهل ترى لهم من باقية. فهل ترى لهم من باقية. فهل ترى لهم من
باقية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية حملناكم في الجارية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء
وانشقت السماء وانشقت السماء فهي يومئذ واهية فهي يومئذ واهية فهي يومئذ واهية فهي يومئذ واهية وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها والملك على أرجائها والملك على أرجائها والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك ويحمل عرش ربك ويحمل عرش ربك ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية فوقهم يومئذ ثمانية فوقهم يومئذ ثمانية فوقهم يومئذ ثمانية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون يومئذ تعرضون يومئذ تعرضون يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية لا تخفى منكم خافية لا تخفى منكم خافية لا تخفى منكم خافية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه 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 فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه أني ملاق حسابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية فهو في عيشة راضية في جنة عالية في جنة عالية في جنة عالية في جنة عالية قطوفها دانية قطوفها دانية قطوفها دانية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا
أسلفتم كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه وأما من أوتي كتابه كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم هاهنا حميم
فليس له اليوم هاهنا حميم فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين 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 لا يأكله إلا الخاطئون لا يأكله إلا الخاطئون لا يأكله إلا الخاطئون لا يأكله إلا الخاطئون صدق الله العظيم. جزاك